الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر. سبحان الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. اللهم أنت السلام منك السلام تبارك وتعالى. سمعنا وأطعنا وغفرنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن. اللهم قني عذابك يوم طلعت سماءك. اللهم ارزقنا. اللهم إنا نسألك الخير وأسألك من صلى الله وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ من نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان عليك بلاغ لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها وما قرب إليها من قول وفعل وعمل. ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وفعل وعمل. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي أعاد علينا عوائد فضله التي تعود في كل عيد وتظهر، ومد لنا موائد كرمه عيد يعود علينا في كل عام ويتكرر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. وزكى بداننا من درن السيئات وطهر، ورحم الله وعظم الله وكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي جعل لكل شيء وقتا وأجلا مقدر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. يا معشر الحاضرين، تنبهوا وتفكروا وانظروا إلى الأسلاف الماضية فالفائز من اعتبر. أين القرون الأول والأخر؟ أين من كان معكم في الماضي وكبر؟ واعلموا أن يومكم هذا يوم شريف وعيد مبارك منيف، شرفه الله وعظمه وفضله واحترمه، وامتحن نبيه إبراهيم الخليل بذبح ولده إسماعيل.
أمره بذلك في المنام رؤيا حق لا أضغاث أحلام، فقال مصرحا ومخبرا: يا إسماعيل إني أرى في المنام أني أذبحك قربانا لله تعالى فانظر ماذا ترى. قال: يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناداه رب العالمين أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم. يا إبراهيم خذ هذا الكبش الذي ينحدر عليك من الجبل واذبحه فداء لولدك قربانا عنه، فإذا هو بكبش أملح أقرن قد رعى في الجنة 40 خريفا. فأخذه إبراهيم عليه السلام وحمد الله تعالى على ما أولاه، ونسخ الله ذبح الأولاد بذبح الأنعام، وجعل ذلك فضيلة لإبراهيم وتشريفا لإسماعيل عليهم السلام، وجعل الذبح سنة من بعده إلى يوم المحشر. فأقيموا عباد الله شعار هذا المشعر، فما عمل ابن آدم يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم ليقع من الله قبل أن يقع في الأرض، كما أن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أخبر بذلك وأمر. روى الشيخان في صحيحيهما أن النبي عليه الصلاة والسلام ضحى بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده الشريفة واضعا على صفاحهما قدمه الشريف، فلما ذبح الأول قال: بسم الله والله أكبر، اللهم منك ولك، اللهم إن هذا عن محمد وآله ثم ذبح الثاني وقال: بسم الله والله أكبر، اللهم إن هذا عمن شهدني بالبلاغ وشهدت الملائكة له بالتصديق، ولقي الله لا يشرك به شيئا. روى الطبراني في الكبير عن الحسن بن علي رضي الله تعالى عنهما أنه قال: من وجد سعة فلم يضح فلا يقربن مصلانا، فتقربوا عباد الله في هذا اليوم بضحاياكم، واجعلوها من أطيب ظهائركم عند الله، فإنها يوم القيامة مطاياكم. واجتنبوا العوراء والعرجاء والمريضة والجرباء ومقطوعة الأذن ومهدمة الأسنان وكل ذات عيب ينقض في لحمها، واختاروها لثمنها. فالشاة سمينة أفضل من شاتين هزيلتين، فالبذرة عن 7 والبقرة عن 7 والشاة عن 1. ولا ذبح إلا من بعد صلاة العيد من يوم النحر ويومين بعده. والأفضل لمن يريد أن يضحي أن يذبح بنفسه. कुर्बानी के जानवरों का मुतालिक फरमाया है कि बेअयब होने चाहिए, एक आंख वारी न हो, लंगड़ी न हो, बीमारी न हो, खारशी वारी न हो, कान कटी हुई न हो, बेदांत वाली न हो, कोई इसके अंदर आयब न हो, उसका कुर्बानी हो सकती है। फरमाया कि पश्चात समीन तो अफजल में शातईन हजीरतईन, कहने लगे कि एक बकरी जो है जो मजबूत किस्म की हो, 2 से अच्छी है। फल बुदना अन सब, यानी बुदना मकसद है ऊँट हो, गाय हो, भैंस हो या वो 7 आदमी की तरफ से होगी, और बकरी बैंडा ये छोटे जानवर जो हैं वो 1 आदमी की तरफ से होंगे। और ईद की नमाज के बाद इसके ज़बाह करना चाहिए, अफसर यही है। और अगर उस दिन न हो सके तो दूसरे दिन करने, बेहतर यही है कि अपने हाथ से ज़बह किया जाए। अगर अपने हाथ से ज़बह न कर सके तो दूसरा भी ज़बह कर सकता है, हम अगर खुद मौजूद हों। अन युअक्किल बाद अन युरदु अलैहा अल-माअ वयस्तहिब्बु तसर्रुफु सुलुसुन लिनफ्सिही व सुलुसुन हदिया व सुलुसुन लिल-फुक़रा'i वल मसाकीन वइन कानत ततव्वुअन फ़इन कानत वसिय्यतन यतसद्दक़ु बिजमीइहा। मना के कुर्बानी के अंदर एक जानवर जिसका हो उसके अंदर जो इसकी हिस्से हों अलग, एक इसके अंदर
3 हिस्से किए जाएं, एक अपने लिए, एक अजीज अकारिब के लिए, एक मसाकीन के लिए। ये सुन्नत है तरीका। और अगर अपने यहाँ सारा खर्चा हो सकता हो तो उसको भी इजाज़त है। और अगर किसी की वसीयत की तरफ से कुर्बानी की जाए, किसी की वसीयत हो, कोई इंतकाल कर गए, वसीयत कर गए कि हमारी तरफ से कुर्बानी करना, उनके पैसे से कुर्बानी करनी है, वो सारा का सारा सदका किया जाएगा, उसमें से कोई खा पी नहीं सकते। वअज़्ज़िमू रहिमकुमुल्लाह शआइरल्लाह वअद्दुल फ़राइज़ वल हुकूक़ फ़इन्नल्लाह ज़ाकिरुन लिमन ज़कर व शाकिरुन लिमन शकर। अआदल्लाहु अलैना बरकतहु हाज़ल ईद व आमिन्ना मिन सूइ यौमिल वईद वजअलना मिनल लज़ीना ला खौफुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून बिरहमतिही व हुवा अरहमुर राहिमीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير واذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وخاتم النبيين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد بعدد من صلى وصام. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد بعد من قعد وقام. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين، خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي في الغار والمزار أفضل الصحابة بالتحقيق، خليفة النبي الأول بلا فخر، إمامنا بالحق سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الناطق بالصدق والصواب والعادل بالكتاب، الخليفة الثاني إمامنا بالحق سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى صاحب الحياء وناشر القرآن الشهيد المظلوم حين قراءة القرآن، الخليفة الثالث إمامنا بالحق سيدنا عثمان بن عفان ذي النورين رضي الله تعالى عنه، وعلى صاحب السيف والقضاء ناصر العلم والهدى أسد الله الغالب، الخليفة الرابع إمامنا بالحق سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه، وعلى الإمامين الهمامين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى سيدات الطاهرات الأربعة بنات النبي صلى الله تعالى عليه وسلم زينب ورقية وأم كلثوم وسيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنهم، وعلى بيته المطهرة خصوصا على عائشة وحفصة رضي الله تعالى عنهم والباقين من العشرة المبشرة، وعلى أمير الحق والإيقان أمير المؤمنين معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما، وعلى كل الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: الله الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرضا، ومن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. تعادلوا عباد الله رحمكم الله،
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام. سمعنا وأطعنا وغفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم احفظنا يا فياض من جميع البلايا والأمراض. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا حي يا قيوم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها وما قرب إليها من قول وفعل وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وفعل وعمل. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم استر عيوبنا، اللهم اشرح صدورنا، اللهم احفظ قلوبنا، اللهم نور قلوبنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم حصل مرادنا، اللهم تمم تفسيرنا، اللهم نجنا بما نخاف يا خفي الألطاف. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله.